Salam alaikum. اليوم إن شاء الله غنعطيكم les chapitres de la boîte à merveilles. غنعطيهم لكم ملخصين, c'est-à-dire résumé. Chapitre 1. Le chapitre 1, كنلقاو le narrateur adulte وكنلقاو le narrateur enfant. Narrateur adulte, c'est la solitude. Au narrateur enfant, c'est aussi la solitude. Chapitre 1, هاد الوليد اللي هو سيدي محمد il déteste كيكره الحمام اللي هو le bain mort. Dispute entre la mère du narrateur et رحمة. Dispute يعني هاد العيالات بجوج تناتفوا. Chapitre 2. Mardi est un jour néfaste. علاش mardi نهار ثلاث نهار c'est un jour néfaste, un jour maudit, un jour خايب. علاش في jour de récitation du Coran. Le narrateur داك النهار خصو يعرض القرآن وهو ما كيحملش. فيزيت كاين عاوتاني فيزيت دو عائشة, كيمشيو يزوروا عائشة اللي هي صاحبة مو. Et départ à Sidi Ali Bou Ghalib. حقاش حنا عارفين بان لا مامون لا مامون عزيز عليها تمشي عند السادات وتزور السادات والفقهاء وكل شيء. داكوغ. هنا عندنا لو ناراتور اي غريفي باغ ان شا. غريفي هي المشاه دارت ليه بيديها ها قمشاتو ها بضفارها. داكوغ. ومنين قمشاتو il prend 2 jours de repos. خدا يومين ما مشاش فيهم للجامع. داك النهار كان احلى يوم عنده. فهمتوا؟ يلا. شابيتر 3. فوندردي الجمعة شنو كيكون فيه؟ المسيد اسباس دو فيولونس. المسيد اللي هو الجامع, اسباس هو واحد المكان دو فيولونس العصا. لو فقيه لو فراب. لو فقيه كيعطيه العصا, الا لقى ما حافظ ما والو كياكل العصا. ما كاينش داك النهار, ما كاينش داك الشيء. لا لامب ا بترول. لا لامب هي واحد اللامبه كانوا كيهزوها الناس كيضويو بها. لا مير دو ناراتور قالت لباه بغاتها. داكوغ. هنا عندنا في هذا شابيتر 3 عاوتاني شنو هو لي زيليمون امبورطون. ديسباريسيون دو زينب. زينب فين مشات الله اعلم, كلشي خرج يقلب عليها. دونك ديسباريسيون. repas pour les pauvres. منين لقاوها ناضو داروا لو repas للناس المساكين. لي pauvres هما المساكين, داروا لهم الماكله. chapitre 4. début du printemps. الربيع, الاول الربيع. كاين عاوتاني حدث فيزيت شي عيشه. لا مير دو ناراتور مشات زارت عيشه, لالا عيشه او عيشه. لالا زبيده اللي هي لا مير دو ناراتور raconte à لالا عيشه لحقاش هي ويا صحابات يعني كيتحبوا بزاف. elle lui raconte la faillite de son mari سيدي عبد السلام. يعني لا مير دو ناراتور عاودت لالا عيشه elle lui a raconté بان من جهه الماده راه ما بقاوش مزيان, ما بقاوش عايشين مزيان وغاديين لا فايت, المستوى ديالهم طاح. chapitre 5. في 4 éléments مهمين important préparatifs de عاشوراء. العيالات كلهم اللي ساكنين في ديك الدار كلها كيبداو لي بريباراتيف, كيبداو يوجدوا العاشوراء 15 يوم قبل من عاشوراء. كيجيروا, كيصبغوا, كيسيقوا. دونك ça s'appelle des préparatifs. عيشه vend ses biens. يعني عيشه محتاجه الفلوس, باعت شي حاجه من لي بيان ديالها. الكوافور مات. لا مور دو كوافور. هادشي 15 يوم قبل من عاشوراء. ولا ديسبوت دو ناراتور افيك زينب. زينب قلنا ما كيحملهاش. دونك 15 يوم قبل من عاشوراء هو وياها لا باغار, ضربوا مزيان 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 مزيان. شابيتر 6. 8 jours avant عاشوراء. كنا شفنا 15 jours avant عاشوراء, دابا 8 jours avant عاشوراء اشنو كيوقع؟ نيتواياج دو مسيد. الدراري كلهم تو لي زونفون ومعاهم لو ناراتور اللي هو سيدي محمد كينقيو الجامع,
كيجيروا كينقيو كيصاوبوا. ومن بعد كاين ان اوتر بوين امبورطون، القيصريه مشاو يشريو العيالات والرجال كلشي يخرج باش يشريو لي جوي الالعاب ديال عاشوراء. شابيتر 7 عاشوراء. لو غران جور est arrivé. يوم عاشوراء اللي حنا كنعرفوه كنا يوم عيد. امبيونس هي عاشوراء الطعارج، هي البنادر، هي لي طنبور، لي جوي. ديكوراسيون دو مسيد، الدراري غادي ديكوريو. كونت اون ديكور هي كنزينو. لو ناراتور، وهنا هاد لي 3 بوين، هاد لي بوين هادو كتعني بان كلهم رجال مشاو شي لو كوافور. دونك لو ناراتور والرجال كلهم اللي هما كاينين في ليستوار مشاو شي لو كوافور باش يحسنوا باش يوجدوا راسهم العاشوراء داك النهار. فيزيت دو لاله عيشه، لحقاش لا مير دو ناراتور ما كتستغناش عليها. سي اون غراند امي de la mère du narrateur Lalla Zoubida. Chapitre 8 fait 4 éléments principaux. Le début de l'été. البداية ديال فصل الصيف. شنو فيه la chaleur. صيف. في un autre élément important. سيدي محمد وماماه وباباه مشاو للسوق ديال لي بيجو، مشى يشري لمرتو الذهب. ولكن وقعت واحد المشكله. سيدي عبد السلام بير دو ناراتور سو ديسبوت، يعني تضارب تكامش، سو ديسبوت افيك لو كورتيي. لو كورتيي هو الشخص اللي في السوق كيكون هاز الذهب وكيدور به، والدابز هو وياه عليه. واخر بوين امبورطون ريمارياج دو العربي ولا تزوج على مرتو، ولكن هذا الشيء ما غاديش يبقى. راه العربي واحد النهار غادي يطلق مرتو. Chapitre 9. 4 points importants. Le narrateur, Sidi Mohamed, malade, مريض. D'accord? La faillite du père. Le père مشى ليه المال ديالو، مشى ليه كل شيء. D'accord? Sidi عبد السلام père du narrateur سو يجيب لمرتو لولدو ما ياكلو. دونك مشى لفاس. فاش مشى سيدي عبد السلام باغا فاس. ملي مشى لفاس لاش؟ مشى لا مواسون، مشى كوم مواسونور كيخدم في الفلاحه، كيخدم دون لاغريكولتور. وكاين واحد ان درام دون لا فامي هو لو ديبار دو بير دو سيدي محمد. Chapitre 10 كاينين 3 points importants. Visite chez le voyant. داتهم لاله عيشه. علاش؟ دابا لا مير دو ناراتور مبليه هي بالشوافات، ومشات تشوف راجلها اشنو واقع ليه، واش غادي يجي، واش غادي يوليو لاباس عليهم كيف كانوا، واش دونك مشاو عند الشواف. فيزيت دي مارابو، مشاو زاروا عاوتاني اولياء الله، لحقاش مو هو مبليه بهذا الشيء. دونك ils sont partis faire les visites chez les marabouts. Le troisième point important, l'arrivée d'un envoyé du père. الباين فاس صيفط واحد السيد وصيفط معاه شي حاجه ومشى عندهم للدار باش يقول لهم بان لو بير لاباس عليه وما خصو خير. شابيتر 11 فيزيت شي عائشه. راكم عارفين هي راه عائشه ما كتفرقش عليها. وكاين ان ريسي، كاينين دي ريسي انشاسي دو سلامه اي دو زهو سور العربي. شنو هما دي ريسي انشاسي؟ هما دي ريسي اللي عندهم واحد الاهميه، كيكون واحد الموضوع كبير او صغير، وكيكون واحد الموضوع في قلب منهم انشاسي، يعني عنده اون تري غروند بلاس دون لا ديسكوسيون. ودابا عندنا لو ديرني شابيتر هو لو شابيتر 12 لو روتور دو بير. دونك كاينه لا جوا، والسي العربي طلق المراه اللي كان خدا على مرتو، ديفورس دو السي العربي، ورجع مرتو وكل شيء ولا ناشط ان شاء الله.